السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي ومتتبعي فتي حسان وقناة فتي حسان. ليلة سعيدة، كي دايرين أخوتي؟ بخير، هانيين، أحوال طيبة، كل شي لاباس الحمد لله. نتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كي جاتكم الكورسة ديال اليوم؟ كي جاكم التحليل؟ كي جاتكم المسائل؟ كل شي بخير؟ أم استفدتو شي شوية؟ احنا راه بخير وعلى خير الحمد لله. دازت الأمور بخير وعلى خير، استفدنا، اللهم لك الحمد. إخوان، كنتمنى أنكم تنتوما المتتبعين ديال القناة تكونوا استفدتوا من التحليل واستفدتوا من لاكيس. كنشكر كاع الناس اللي كتدعمنا وتشجعنا، خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك لي باريور دي موند. وكنشكر كاع الناس اللي كتطل على القناة ديالنا وما مشاركاش، كنتمنى انهم يشاركوا شي نهار. كنقول لهم مرحبا بكم. كنشكر الناس اللي تزادوا عندنا في القناه اليوم جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم في القناه ديالكم، قناه الاصدقاء. كنشكر كذلك لي زابوني ديالنا اللي ثقوا فينا، سواء اللي كانوا معنا قبل ورجعوا مع هاد منين بدات الامور، او الناس اللي جدادين تزادوا معنا. كنقول لهم كنشكركم بزاف على الثقه اللي وضعتوا فينا، وكنتمنى ان الثقه اللي حطيتوا فينا تكونوا قيمتوها، خصوصا ما بين البارح واليوم. مع البارح راه الغالب الله. دونك غادي نشوفو لابوط نوار ديال البارح. ها هي عطاتكم واحد 7 6 16 16 غانيون 6 5. لا ديرنيير مينيت 2 جا 12، شوفال اكومبانيون جا 4، سيتادير هما 4 النوامر هنايا 6 16 2 3. عفوا. دونك كنظن بان الامور كانت بخير، وجهدنا درناه، قربنا لكم المسائل. اتمنى ان تكونوا كتستافدوا ونكونوا كنحطوكم في الطريق الصحيح. بالنسبه للنموذج ديال اللعب ديال اليوم، نوريكم واحد النموذج. انا ما توصلناش بكل شيء. هادو الكوارطيات هما هنايا كاينين جوج، واحد الفوق واحد لتحت. بالنسبه نشوفوا هذا نموذج اخر عاوتاني من الكينتي فانسن ريونيون 1 كورس 4. انا راه كاين تما ديزوردر، وكاين الفوق لي بونيس 3 ولي بونيس 4، كاين لتحت عاوتاني ديزوردر بليس لي بونيس. على اي، هذا نموذج من عند واحد الاخ اللي كيلعب على قد الحال. اما الاخوان الاخرين اللي لعبنا اليوم بلي جوج ديال الاكس، كان لعب اخر، كانت لاباز ديالنا هي 16 جوج 8 2 اكس نيشان هكا، لان اليوم كنا عارفين بازير غادي يغاني، لان كما كنقولوا في التيران ديالو لو باب ديال فانسن سي نورمال.
دونك خوتي غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال غدا اللي غادي يكون باختصار باش ما نطولوش عليكم، او ميم طون غادي يكونوا دي نيميرو كما العاده في لا سيليكسيون ولا في لا سوربريز، ما غاديش نهضروا عليهم مي غادي يكونوا. الكينتي غادي يكون ان شاء الله لو 22/6 غدا مع 20/20 في تيران ليون باريلي. ريونيون 1 كورس 2 هانديكاب ديفيزي بلا 1350 غازون، غادي يكون تيران ابين سوبل بون غيكون تقريبا ما بين بون و بون سوبل. لاكورد اغوش 16 بارطون. الديبار غادي يكون ان شاء الله مع الوحده قل القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب. قبل ما ندخلو في التحليل خوتي غادي نقول لكم عاوتاني هاد الكورسه هادي راه إلي طري ديفيسيل، ماشي طري ديفيسيل مي طري ديفيسيل افيك دو زيتوال. اما لانديس بلا ما نقولوا لكم لان انا بيدي خلعني، الا جيت نقولوا لكم اللهم خليه. لهذا نصيحه اخرى الغدا بنادم يعرف يتعامل مع هاد الكورسه ويلعب بذكاء وبعقل وبحكمه. كورسه راه خايبه سيرتو انها ما عندهاش امباسي، لان اول مره غادا تكون في 1350. الله يجازيكم بخير، بنادم يرد البال ويحاول يقاد الامور ديالو ويمينيميزي. اللعب راه كاين دائما ماشي غير غدا. وعليا انا على نفسي انا غنقول لكم واحد القضيه، والله لا داو من عندي غدا في هاد الكورسه هادي شي ريال. البركه اللي دخلنا اليوم ما غيديوش منا في هاد الكورسه هادي، مي في الكورسه ديال العشيه ما نقدرش نحلف عليها لان باقي ما شناهاش، ربما نلعبوا فيها شي حاجه. اما هذه انا كنقول لكم والله لا داو منها ريال. وبالنسبه للكورسه ديال العشيه ما غاديش نوعدكم، مي الا بقينا شي وقيت راكم عارفين غدا الاثنين وكانت ليكيب شويه مساليه وكان عندنا شويه د الوقت، ممكن نقدوها لكم ونتعاونوا عليها ونصوبوا اللعب. ولكن انا كنقول لكم هذا ماشي وعد، الا سمحت الظروف، باش ما تحسبوهاش عندنا الله يرحم الوالدين. دونك غادي ندوزو للتحليل ديالنا. غادي نبداو بالرقم 2. هذا هونغر عنده 4 اول مره غادي يدير هاد التيران هذا، ولكن لا ديستونس مزيان فيها. لا فالور ديالو لو بوا ديالو اكسبتابل يعني كيتحملهم. ولكن هذا الدو هذا واعر في الرمله على الغازون، واخا عنده دي ريفيرونس في الغازون واعر هو في الرمله. عنده ان بون نيميرو في ليستال، راه الا دار دي بروغري هاد العود هذا كونوا على يقين غادي يكون في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا به بور ان بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله للرقم 3. هذا الرقم 3 نانا فوميلا لو نيميرو 3. فوميلا عندها 4 سنين، ريغوليير دون لونسومبل يعني معقول على العموم. اول مره غادا دير هاد التيران هذا، واول مره غدير غران هانديكاب، غدير ان كينتي ب 40 دو فالور، ولكن سي با مال يعني تقدر تحمل ديك 40 دو فالور. عندها ان بون نيميرو دون لي ستال نيميرو 6. هاد الطروا هذا راه يقدر يكريي اون بيل سيربريز في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انه
ما يخدمناش. غادي ندوزو ديريكتومون ان شاء الله لو نيميرو 6. هاد 6 هذا تا هو نانا لو 6 فيميلا عندها 4 ريغوليير ديبيت في هاد لو تيران هذا وفي هاد لو طراسي هذا او ميم طون. ما عمرها دارت هاد لو طراسي ديال 1350 اولا 1300. عندها من 1100 حتى 1600 صوف 1300 و 1350 ما دايرهمش. عندها اون بون فالور 39 بيان بلاسي دون لي بواط. عندها الرقم 8 دونك بور اون سوربريز زوينه في لا ريفيو. نتمناو انها تكون بارمي لي 5. غادي نمشيو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8. هذا هونغر عنده 6 سنين. اول مره غيدير هاد لابيست هادي. كيدير عنده الصابل وكيدير له غازون يعني بواحد لا ريوسيت هي مزيانه. عنده ان بون نيميرو في ليستال نيميرو 7. valeur au poids acceptable مزيانين avec un bon déroulement de course. وإلا حط ديك لا بوين دو فيتاس ديالو هاد 8 هذا راه غادي يكري شي مفاجأة زوينة ويقدر يكون دون لي 3 إلا ساعدو الحظ. علاش لا. غادي ننتقلو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9 لو نيميرو 9. هذا مال فحل جينيتور عنده 4 تري ريغولي ديبيت في التيران هذا وفي لا ديستونس او ميم طون. عنده اون بون فالور اي بوا. كيدير كاع لي صول ما عندوش مشكل. كيف ما بغى كان يبغى يكون النوع ديال لو صول كيديرو. كيدير غير المسافات طويله على 1350 1600 1800. ولكن الا تادبط مع هاد لا ديستونس هادي اللي هي قصيره عليه راه يقدر يتبلاصا. وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص ونتمناو انه يكون دون لي 5. غادي ندوزو ان شاء الله لانوتر نيميرو اللي هو لو 11. عفوا. هاد لو نيميرو 11 رقم 11 هذا هونغر عنده 6 سنوات. اول مره غادي يدير هاد الطراسي هذا. ولكن التيران دايرو 3 المرات جاب 2 منهم. وحده في 1200 في 2017 ووحده في 1600 في 2018. عنده واحد لا فالور شويه موين قاصحه عليه شي شويه. ولكن لو بوا عنده مزيان. وعنده لو 1 دون لي ستال. غادي يخرج كوتي كورد. الى خرج من لي ستال مزيان وشد لا كورد راه يقدر يكري اون سوربريز ويكون ان بون اوتسايدر في لاريفي. دونك خوتي هنايا نكونوا انتهينا من التحليل باختصار. لان غادي نلقاو دي نيميرو كما قلت لكم ما هضرناش لكم عليهم مي غادي نلقاوهم ان شاء الله في لا سيليكسيون. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديال القناه اللي هو نيميرو ديال دي كينتاي دي 22/6/2020 اللي غادي يكون في ليون بيريلي. la sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Yves est 13, 7, 3, 8, 6, 2, 9 et 14. ما هضرناش لكم على 13 ما هضرناش لكم على 7 وما هضرناش لكم على 14. دونك غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ديالنا. دونك 8 ارقام لقناه فاتحه سانتيوف هما 13 7 3 8 6 2 9 14. أعيد 13 7 3 8 6 2 9 et 14.
بالنسبة لي سيربريز، لي نيميرو سيربريز عندنا 11 اي 12. بور لي نيميرو سيربريز ديال القناة 11 12 11 12 11 12. بالنسبة لابواط انوار حتى الغدا ان شاء الله الى طول ربي العمر، وغادي نعطيوها لكم مع لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها، وربما تكون شي مفاجأة عاوتاني في الكورسة نقولوها لكم ونوصلوا لكم خبيرة سخونة ان شاء الله. وكنتمنوا لكم الربح والتيسير، والله يوفقكم والله يجيبها سمينة. وانا كنعاود نقول لكم الكورسة راه خايبة، لعبوا بحذر. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تبارك الله عليكم وتصبحون على خير، ودعواتكم كالعادة لأخوكم فتيح حسان. وما تنسوش أخوتي دعمونا بلي لايك. الله يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء إن شاء الله.